دونك on passe au البلان الاخر. غادي نكملوا في هاد سميتو هو لو بلان كومباراتيف. الوغ لو بلان كومباراتيف قلنا ملي كيكونوا عندنا دو شوز كومباري، كيكونوا عندنا اما دي بيرسون اولا اون كومبار دي زيدي دي تيم دو تيم اولا دو فينومين اذا هاد البلان كومباراتيف قليل فين كيحطوه في لي زيكزامان، مي حنا كما كنقول لكم دائما ما غاديش نلعبوا بيلو فاس، الله اعلم الا حطوا لنا لقاو راسنا واجد. اذا ce plan construit une comparaison pour faire apparaître la similitude et la différence d'un phénomène. شنو هاد الفينومين، هاد الظاهره فين كتشابه اولا هاد لي بيرسون فين كيتشابهوا لا سيميليتود وفين كاينه لا ديفيرونس فين كيختلفوا. إذن d'une notion ou d'un phénomène, elle procède donc à une confrontation entre les deux parties. كنديروا une confrontation entre les deux parties. إذن شنو غادي نديروا حنا؟ غنديروا une introduction. عاوتاني كنبداو دائما بالانترودكسيون. هاد الانترودكسيون كنديروا فيها la définition du sujet. هذاك السوجي اللي كعطيوه لنا كنعاودوا نغفورموليوه. ممكن غير حنا ما نحطوش بضاعة ردت الينا لا في العربيه ولا في الفرنسيه. اذا اعاده صياغه الموضوع بالطريقه ديالك، غفورمولي لو سوجي. كذلك غادي نديرو اون كيسيون، اون بوز اون كيسيون. لا كيسيون اللي عطيوها لنا غادي نعاودو نحطوها. مثلا شكون كي غيزون، مثلا هاد غادي نديرو لا كومباريزون، خصنا نعرفو شكون اللي كي غيزون كي التور، شكون اللي اللي خصو يكون هكاك وخصو اللي ما خصوش يكون، لان حنا غنديرو كومباريزون، واحد مزيان واحد خايب. في الديفلوبمون عندنا جوج ديال انواع الديفلوبمون غنديرو، اما غادي نذكروا لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديال جوج دو تيم اولا لي دو بيرسوناج اولا لي دو فينومين في باراغراف الاولى، يعني ندير افونتاج و انكونفينيون ديال تيم 1 ديال الفينومين 1 اولا ديال البيرسوناج 1، ونعاود الباراغراف الثانيه وندير لافونتاج و لي زانكونفينيون ديال البيرسوناج 2 صافي. وعاد كونكلوزيون غنسد وغندير انا شنو اختاريت، شنو لو شوا بيرسونيل ديالي، واش عجبني مثلا عجبتني انتيغون اولا جو سوي بور اسمان، واش انا جو سوي بور لامور اولا جو سوي بور لا ان. يعني هنا كنشوف انا شمن الراي ديالي شمن شوا درت بين داك الجوجه. كاين الشكل الثاني ديال الكومباريزون هو الانترودكسيون كتبقى لا ميم، مي لا لو ديفلوبمون كنشوفو كنديرو البيرسوناج، يعني كنعطي لي زافونتاج ديالهم بجوج. في الاول درنا افونتاج انكونفينيون ديال الاول ورجعنا هبطنا عملنا افونتاج انكونفينيون ديال الثاني. دابا لا غنديرو لي زافونتاج ديالهم بجوج، والباراغراف اللي موراه نديرو لي زانكونفينيون ديالهم بجوج. يعني في الصف في الاول نهضروا غير لي زافونتاج ديالهم بجوج بهم، ونهبطوا عاوتاني نديرو لي زانكونفينيون ديالهم بجوج بهم. هذا هو لو بلان كومباراتيف، وتا هو دابا نشوفوا له لي زيكزامبل ديالو، وغادي نحاولوا نشوفوا لو بلان اللي بقى لنا. غادي نشوفوا سوفونير دونفونس، غنشوفوا لو سوفونير. فين هي اكزامبل ديال سوفونير، وعاد نخليو الاناليتيك كنديروه بوحديتو. اذا ملي غيقول لك راكونتي ان سوفونير ما كاينش لي زارغومون، با دارغومون. راكونتي ان سوفونير با دارغومون، بحال راكونتي لو سوفونير د الحمام، تحلم تتخيل راسك كنتي في الحمام، لان سيدي محمد عاود لنا سوفونير ديالو د الحمام، بيسك عندنا لو تيم دو سوفونير. دونك بوتيتر يصيفطوا لنا يقولوا لنا عاودوا لنا ان سوفونير، تفكر جداتك، تفكر الا عندكم اون فيرم، تفكر سافرتي لشي بلاصه، تفكر مشيتي للترونجي، عاود لنا على شي استوار وقعت لك، شي انيكدوت، شي حاجه. دونك شنو باش غتبدا؟ جو مو سوفيان تري بيان دان، وتذكر لو سوفونير ديالك اولا ليفينمون اللي بغيتي غتعاودو، اما heureux اولا malheureux.
d'un souvenir malheureux ou heureux qui reste gravé اللي باقي gravé يعني لاصق لي dans ma mémoire في la mémoire ديالي في الذاكرة ديالي اولا dans ma tête c'était ونعاود شنو هو نعاود السوفونير قص تعاود مع راسك قول ما كي عاود اللي بغيتي غير احترم لو ستيل دونك كتحترم بونكتوياسيون تحترم لونتروتيان د لا في وداكشي وكتعاود لنا الا مثلا بغيتي تعاود لنا تقدر تقول بان ما ميموار وتقول لنا بان ما ميموار فريش كوم اون سير قريتوها في لابوطا ميرفي داك الجمل نعاودو نخدموهم معانا نخدموهم في لابوطا في البرودكسيون ديالنا الوغ هنا غنكونوا بريسك سالينا هاد الانواع هادو ملي كنقولوا بلان ريكيزيتوار هو اللي كنكونوا فيه ضد الفكره سان بلان سامبل ولا بلودويي هو اللي كنكونوا متفقين مع الفكره يعني حنا كنكونوا بور ليدي ديال يعني كندافعوا على واحد ليدي في الغالب كيكون بلان سامبل يعني ما عمره ما يقدر يكون يعني اناليتيك او لا يعني هذاك تكست ارغيومونطاتيف اللي كتارغيومونتي كتدافع على واحد ليدي وكنسميوه بما انك كتدافع عليها بزاف كنسميوها بليدويي بما انك كترفضها بزاف كنسميوها ريكيزيتوار الوغ هنا اون فا اريتي هاد لا فيديو باش نبداو عاوتاني اون اوتر فيديو ديال لو بلان اناليتيك ميرسي